السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة la gestion de production. Donc déjà dans les vidéos précédentes nous avons vu donc l'information bien la signification de la méthode PERT, et en plus deuxième vidéo nous avons vu un exercice appliqué sur la méthode PERT. Tout d'abord ici donc dans cette vidéo on va voir un exercice complet sur bien sûr la méthode PERT. Donc tout d'abord on commence par l'exercice. Donc l'exercice, la liste des opérations à fabriquer le produit A de la société, sachant que les tâches appliquées par la société, ce qu'on appelle donc tâche A, B, C, D, E, F jusqu'à L. Et en plus on a ce qu'on appelle ici donc la tâche précédente et la durée plus la tâche suivante. Alors tout d'abord ici donc la première question, tracer le réseau PERT, déterminer le chemin critique. Alors donc pour tracer le chemin PERT, donc il est obligé de déterminer ce qu'on appelle la tâche suivante. Donc le TP, il y a la tâche donc précédente. Donc la tâche précédente. Le TS, la tâche suivante. Donc la tâche précédente et la tâche suivante. Alors tout simplement pour déterminer la tâche suivante, donc il est obligé de connaître les tâches précédentes. C'est-à-dire, donc ici, donc tout simplement A, donc ne contient pas aucune tâche précédente. Donc A, ما عندهاش واحد المرحلة قبلية. بالنسبة ل B، يعني B ما كتبدا حتى كتسالي لينا A. وبالنسبة ل C ما كتبدا حتى كتسالي لينا A. وبالنسبة ل D ما كتبدا حتى كتسالي لينا B. وبالنسبة ل E لاطاش اللي قبل منها هي B. وبالنسبة ل F لاطاش لي تاش بريسيدونس هو C و E D. و G لي تاش بريسيدونس هو E و F. و H ما عندهاش لاطاش بريسيدونت، يعني ما عندها حتى شي تاش قبل منها. بالنسبة ل A و H دونك لاطاش قبل منها هي H. و G لاطاش قبل منها هو H. و K لاطاش قبل منها هي A. و L لاطاش ديالها قبل منها هي G K. Alors donc tout simplement ce sont des tâches réalisées pour bien sûr donc débuter ou bien lancer ou bien commencer des tâches donc A, B, C, D, etc. Alors tout d'abord ici donc pour déterminer les tâches suivantes, donc là باغي نحدو la tâche يعني اللي من بعد اشنو كاين عندنا donc A هي la tâche donc هي la tâche début. donc ملي كيكون عندنا هاد الشرطه هنا donc الا كانت عندنا خاويه هنا راه كتسمى عندنا la tâche début. علاش لا تاش ديبي؟ دونك قلنا في لا فيديو بريسيدونت لا تاش ديبي هي لا تاش اللي ما عندهاش شي حاجه قبل منها، يعني هي لا تاش الاولى. مثلا ما عندها حتى شي تاش بريسيدونت، يعني ما عندهاش تاش قبل منها، وبالتالي كتسمى عندنا سي لا تاش ديبي. بالنسبه دونك هنا باش نحددوا لي تاش سويفونت، شوفوا الا باغي نحددوا اشنا هي لا تاش اللي من بعد كنجيو هنا كنشوفوا فين كاين عندنا دونك هي لاطاش الاولانيه قبل من بي، يعني لاطاش اللي من بعد بي من بعد هي بي. وعاوتاني كنشوفو فين كاين عندنا هنا ها دونك لاطاش هي اللي قبل من سي، يعني لاطاش اللي من بعد هي سي. دونك لي طاش سويفونت ديال هي بي سي. دونك كنشوفو هنا فين كاين عندنا دونك لاطاش قبل من بي وقبل من سي، يعني لي طاش اللي من بعد هي بي و سي. بالنسبه لاطاش بي دونك هنا بي كنشوفو فين كاين عندنا، دونك كاين عندنا بي هنا وهنا، وبالتالي كنقولو شنو هي لاطاش اللي من بعد بي هي دي، وشنو هي لاطاش اللي من بعد بي هي او. دونك هنا عندنا دي او. دونك بالنسبه يعني لا دزنا سي، دونك كنشوفو فين كاين عندنا السي هنا، دونك كاين عندنا هذه هي السي. دونك سي فين كاين عندنا في اف، يعني السي قبل من اف، دونك هنا غتعطينا اف. دونك بالنسبه للدي كنشوفو فين كاين عندنا دي، دونك كاين عندنا هنا، دونك هذه هي اللي كاينه، دونك دي قبل منها من بعد منها هي اف. دونك بالنسبه لاو دونك فين كاين عندنا او كاين عندنا هنا، دونك او هي اللي قبل من جي، يعني من بعد منها جي، يعني لاطاش اللي من بعد او هي جي. وهنا لاطاش اللي من بعد دي هي اف، ولاطاش اللي من بعد سي هي اف، ولاطاش من بعد بي هي دي او، ولاطاش من بعد هي بي و سي. بالنسبه لاف دونك اف شنو هي لاطاش اللي من بعد اف؟ كاين عندها هي جي. دونك جي اف من بعد منها جي.
بالنسبه لاطاش جي فين كاين عندنا لاطاش جي هنا، دونك ملي ما كتكونش عندنا كنخليوها خاويه. دونك بالنسبه لاش كنشوفوا فين كاين عندنا اش، دونك كاينه هي اش، دونك كاين عندنا اي و جي. دونك من بعد كاين عندنا اي، دونك كنشوفوا اي فين كاين عندنا، دونك اي كاين عندنا في اف وكاين عندنا في كا. من بعد جي، دونك جي كنشوفوا فين كاين عندنا لاطاش جي، دونك كاين عندنا في ال. و لاطاش دونك بالنسبه لكا فين كاين عندنا كا هنايا، دونك كاين عندنا في ال. وبالنسبه لاطاش ال، دونك كنقلبوا على ال فين كاين عندنا هنا، دونك ما كايناش. الوغ تو سامبلومون ايسي، دونك الى لقينا، شوف الى لقينا واحد لاطاش ما عندهاش لاطاش القبليه اللي قبل منها كنقولوا لها الديبي. دونك اشنا هي الديبي هنا؟ هي ا ما عندهاش اللي قبل منها، و اش ما عندهاش اللي قبل منها، يعني كاين عندنا جوج ديال لي طاش ديبي، هي لاطاش ا و لاطاش اش. دونك هاد لاطاش ا و لاطاش و لاطاش اش هما لي طاش الاولين اللي غنبداو بهم. بالنسبه اللي ما عندهمش هنا، اللي ما كانش عندهم ايسي باغ اكزومبل ما كاينش عندهم لاطاش سويفونت، دونك هادي ما عندهاش لاطاش سويفونت، هادي لاطاش سويفونت ما عندناش، دونك هاد جوج كيتسموا عندنا سي لاطاش فان. دونك لاطاش فان هنا هي جي و ال، يعني هادو هما اخر حاجه اللي غادي نحصلوا عليها في الاخر ديال لا برودكسيون هو لاطاش جي و اش. دونك جي و اش هما اللي غيعطونا البرودوي ا. سي بون، دونك هادو بالنسبه لي طاش فان. دونك لاطاش فان هي اللي ما كي دونك لاطاش début. Donc lorsque il y a la tâche n'a pas une tâche précédente. Donc la tâche début هي اللي ما عندهاش لا tâche اللي قبل منها. بالنسبة لا tâche fin. Donc la tâche fin هي la tâche n'a pas une tâche suivante. دونك لاطاش ديبي هي اللي ما عندهاش لاطاش اللي قبل منها، و لاطاش فان هي اللي ما عندهاش لاطاش اللي من بعد منها، وبالتالي هي اخر طاش هي لاطاش فان. وبالنسبه اول طاش هي لاطاش ديبي. سي بون. دونك هادو بالنسبه، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه يعني لي طاش سويفونت، يعني كومون ديتيرميني لي طاش سويفونت. دونك شنو هو اللي باغي نديرو لي طاش سويفونت؟ مثلا لا طاش سويفونت ديال ا كنقلبوا في لي طاش بريسيدونت فين كاين عندنا ا، دونك كاين عندنا هنا وهنا كنقولوا لا طاش سويفونت هي بي و سي. مثلا بي كنشوفوا فين كاين عندنا بي هنا كنحطوها اون فاس معاه، سي كنشوفوا فين كاين عندنا سي هنا اكسيتيرا. دونك هادو سو سون لي ميثود بور ديتيرميني لي طاش سويفونت. دونك اي اون بليس لا طاش فان اي لا طاش ديبي. Alors tout simplement ici, donc la tâche fin et la tâche début. Donc la tâche fin, شنو كاين عندنا la tâche fin هي A et donc la tâche début كاين عندنا A وكاين عندنا H. A et H. وبالنسبة la tâche fin هي G et L. Donc à deux ce sont les tâches fin. Tout d'abord ici, donc on commence pour tracer بالنسبة le réseau PERT. Donc, la première méthode, donc il est obligé de déterminer ce qu'on appelle donc la tâche début et les tâches fin. Alors, donc ici, donc il est obligé de déterminer ce qu'on appelle la tâche début. Donc, نجيو كنرسمو أول حاجة كنديرو واحد cercle قلنا se forme d'un rond ou bien du cercle وهنا كنكتبو فيها début. وهنا خصو يكون عندنا 0 علاش؟ لان هي لاطاش انطلاقه، مرحله انطلاق هي لاطاش ديبي. اشنو هما لي طاش ديبي؟ قلنا هما ا و اش. دونك كنجيو كنديرو ا، ها هي ا وهي بالنسبه اش. دونك هادو هما لي بروميير طاش او بيان لي طاش ديبي. دونك ديبي هي غنبداو ا وغنبداو اش. دونك هنا بالنسبه لاش كنجيو نرسمو بالنسبه لا كنكتبو يعني لو نون او بيان لو نيميرو دو لا طاش، وهنا كنديرو bien sûr بالنسبه هنا toujours هاد لا دوري هي لا دوري دونك plus tôt. دونك لا دات plus tôt. دونك بالنسبه لا دات plus tôt كناخدو هنا شحال عندنا 3 دقائق، دونك كنكتبو هنا 3 دقائق. سي بون. دونك هادي بالنسبه لاطاش ا. بالنسبه لاطاش بي، بالنسبه لاطاش دونك اش، دونك كنجيو كنكتبو اش. دونك كنمشيو كنقلبو على اش. ها اش
شحال عندنا في لا ديوغي 5 دونك كنكتبو هنا 5 سي بون مفهوم دونك كنتمنى انه يكون مفهوم. بالنسبه لاطاش اللي من بعد اشنو كاين عندنا بي و سي دونك من بعد كنخرجوا فيها كاين عندنا بي و سي دونك ها هي هنا لاطاش سي وكاين عندنا لاطاش بي دونك بي و سي دونك بالنسبه للبي و سي اشنو كنجيو كناخدو لي طاش بي و لا طاش سي دونك كنرسموهم وبالتالي هنا كنديرو لا طاش سي وهنا لا طاش بي. شحال كاين عندنا في السي ها السي شحال لا ديوغي ديالها دونك لا ديوغي بلوتو هي 5 دونك كنكتبو هنا 5 بالنسبه للبي لا طاش ديالها دونك لا ديوغي ديالها هي 1 دونك هنا 5 دقائق والاخرى فيها دقيقه وبالتالي هنا دونك درنا بالنسبه لا طاش سي ولا طاش بي. اوكي اون باس بالنسبه ل اش دونك ها اش اشنو هما لي طاش سويفون دو اش هي اي و جي دونك هنا كنرسمو بالنسبه لاش غادي تخرج منها اي وغتخرج منها جي دونك اي جي. Tout d'abord donc il est obligé de tracer un cercle pour déterminer la tâche, le nom ou bien la durée de tâche plus bien sûr c'est ce qu'on appelle donc la date plus tôt et la date plus tard. Donc هنا كاين عندنا اي غنكتبو هنا لو نون ديال لا تاش اي وهنا عندنا جي كنشوفو لنا لو نون اي لا تاش او بيان لو نيميرو ديال لا تاش جي. دونك كنمشيو لاي فين كاين عندنا هي اي شحال عندنا في لا ديوغي 8 دونك كنجيو نديرو 8 دقائق. بالنسبه للجي شحال عندنا في لا ديوغي 2 دونك كنديرو 2 دقائق بالنسبه لا دات بلوتو. دونك ابري سي دونك غنمشيو لسي دونك سي لا تاش سويفونت دو سي هي اف دونك لا تاش سويفونت دو سي هي اف دونك كنمشيو كنديرو اف دونك هي اف دونك هادي هي لا تاش سويفونت دو سي هي اف كنرسموه دونك كنديرو تو سامبلومون سي واحد سيركل وكنكتبو فيها لو نون اكزاكت ديال لا تاش هي اف اي اون بليس كنمشيو نشوفو شحال عندنا في لا ديوغي ديالها دونك هي اف دونك شحال لا ديوغي بلوتو هي 2. بالنسبه لبي دونك بي كاين عندنا دي اي او دونك دي ها هي غادي نخرجو منها دي ونخرجو منها او دونك لا تاش دي اي لا تاش او دونك هنا كنديرو ديما قلنا chaque tâche contient 3 parties donc la partie ديال le nom ici donc le nom de la tâche et la date plus tôt plus la date plus tard donc بالنسبه ل B et D donc DE donc هنا غنديرو D ou bien E هنا D donc بالنسبه ل D شحال فيها 6 ديال الدقائق ها هي 6 ديال الدقائق. بالنسبه ل E فيها 4 ديال الدقائق ها هي 4 ديال الدقائق. سي بون دونك هادو بالنسبه لي تاش. اون باس بالنسبه ل اي جي دونك اي شحال عندنا في اي لا تاش سويفونت دو اي هي اف او كا دونك اف اي كا بالنسبه ل اي دونك لا تاش ديالها هي اف اي كا دونك ها هي اف هنا كنرمزو ليها كنكتبو فيها اف علاش لانها غاديه الاف ومن بعد هنا غاديه الكا دونك غنمشيو نديرو كا دونك كا غنديرو واحد السيركل ديال كا دونك هي هادي كا دونك كنديرو بالنسبه لكا لو نون دو لا تاش وكنحطو شحال كاين عندنا في كا 3 مينوت دونك هنا 3 دقائق. سي بون دونك هادي بالنسبه لكا اي ابخي دونك بالنسبه غندوزو الجي دونك جي شنو هي لا تاش فان ديالها هي ال دونك ال دونك بالنسبه ل فيها اي جي دونك اي هنا غتعطينا بالنسبه ال و ال شنو قلنا هي لا تاش فان دونك هنا اخر حاجه غتعطينا هي لا تاش فان دونك هذه هي لا تاش فان علاش لان ال قلنا هي لا ديرنيير تاش. سي بون دونك هذه بالنسبه لا تاش فان بالنسبه لاي اي اون بليس دونك اي كتعطينا اف كا درناها جي كتعطينا ال و كا كتعطينا دونك كا كتعطينا لا تاش سويفونت هي ال دونك هكا كنعطيوها ال هي لا تاش فان. سي بون دونك شنو بقى خاصنا بالنسبه غنبداو من او و دي دونك دي لا تاش فان لا تاش سويفونت دو دي هي اف دونك هاد دي لا تاش سويفونت ديالها هي اف. بالنسبه ل او لا تاش سويفونت دو او هي جي دونك غادي نمشيو ل او كنديرو فيها جي دونك جي غنعطيو لا تاش جي
دونك لا تاش جي ايسي دونك كنكتبو جي شحال عندنا في جي هي 9 دقائق ها هي 9 دقائق من بعد منها دونك لا تاش سويفونت دونك جي هي لا تاش فان دونك لا تاش فان هي جي دونك هنا تو سامبلومون ايسي دونك غنديرو جي غنديوها ديريكتومون لا تاش فان ها لا تاش فان غنديرو فيها جي سي بون دونك هادي هي لا تاش فان ديال جي et en plus donc كاين عندنا بالنسبه لجي لا تاش فان اش بقى عندنا دابا دونك اف جي كا دي دونك بالنسبه لا تاش سويفون دو دي هي اف لا تاش سويفون دو او هي جي ولا تاش سويفون دو اف هي دونك لا تاش سويفون دو اف هي جي دونك هيا اف غتعطينا جي علاش لانها هي فان دونك جي سي بون دونك نكونوا اننا سالينا بالنسبه يعني لو تراساج ديال دونك ديال لو ريزو بيرت alors ici donc la dernière méthode donc il est obligé de calculer ce qu'on appelle le chemin critique donc عطيني شحال هو يعني باش يكون عندي هنايا donc le chemin critique ou bien la date plutôt égaux خصو يكون عندنا لي دات plutôt هذاك لا دات donc ديال plutôt يعني égal donc toutes les dates donc sachant que بالنسبه la date donc égale ou bien les dates égales donc il s'appelle tout simplement le chemin critique يعني شنو كنديرو كنجيو كنحسبوا شنو هي لي دات اكبر او لا شنو هي لا دات اللي غادي يكون عندنا فيها يعني الا جينا في لانفيرس غتعطينا هنا في الديبي خصو يكون عندنا زيرو خصو يكون عندنا في لا فان خصو يكون عندنا لا ميم دات دونك لا دات بلوتو ايغال لا دات بلو تار اوكي غنشوفوا دابا الى جمعنا دونك 0 زائد 3 3 زائد 5 8 زائد 2 10 زائد 4 14 دونك هنايا نقدر نديرو هنا 14 غنشوفو بالنسبه 14 سي بون دونك هادي 14 بالنسبه للثانيه دونك الا مشينا بهاد الطريق 3 زائد 1 4 زائد 4 8 دونك اولا 8 دونك بالنسبه الا مشينا في الطريق الاخرى دونك هنا غنمشيو 3 زائد 5 دونك اولا غنمشيو من هنا لهاد الطريق هادي دونك 3 زائد 1 زائد 4 و 3 زائد 1 زائد 6 10 دونك زائد 2 هي 12 دونك هنا غتعطينا 12 الا مشينا يعني بالطريق هاد الطريق هادي دونك 0 زائد 5 زائد 8 هي 13 زائد 6 13 زائد هاد السهم زائد 2 هي 14 الا مشينا بهاد الطريق دونك 5 زائد 8 13 زائد 3 18 زائد 3 دونك غتعطينا 18 13 زائد 3 زائد 2 هي 16 13 زائد 3 هي 16 زائد 2 هي 18 اوكي دونك حنا شنو كنديرو خصنا نشوفو اشنا هي يعني اقرب نقطه او لا اشنا هو لو كريتيك الصغير فيهم اللي غادي يقدر يعطينا يعني واحد لو شومان كريتيك ما بين هاد ثلاثه دونك كاين عندنا 14 و16 و8 و12 دونك هنا كنمشيو نديرو اشنا هو اقرب مده يعني بور مينيميزي لي يعني بالنسبه لا دات دو فابريكاسيون ou bien la durée de fabrication. Alors tout simplement ici donc كنمشيو كنحسبوا 3 3 3 اكسترا دونك عطاتنا هنايا باغ اكزومبل هنا غتعطينا 8 اولا يعني توجور غادي نمشيو نتوسطا فيهم هي 12 دونك 12 وهنا كنديرو 12 دونك 12 ناقص 2 ديال جي غتعطينا هنا 10 10 ناقص اف ناقص 2 هي 8 8 ناقص 5 ناقص 5 هي 3 3 ناقص 3 هي 0 سي بون بالنسبه لينا هنا دونك 12 ناقص دونك شحال كاين عندنا هنا ال ناقص 2 هي 12 ناقص 2 هي 10 دونك 12 ناقص 2 هي 10 10 ناقص دونك 10 ناقص اف دونك او ناقص 4 هي 6 6 ناقص 1 ما غيعطيناش اكسترا دونك هنا بالنسبه هاد الطريقه الاخرى الا باغي نمشيو من هنا دونك من هنايا هي يعني 12 ناقص 2 10 10 ناقص 2 هي 8 8 ناقص يعني كاين عندنا ناقص 5
وبيان ناقص 3 هي 5 5 0 اكسيتيرا. دونك هنا شنو كنديرو؟ كنمشيو كنقصو. دونك 12 ناقص 2 ال شحال عندنا في ال 7. 12 ناقص 7 هي 5. 5 ناقص 2 هي 3 اكسيتيرا. دونك هنا كنبقاو غاديين كنشوفوا شنو هي لو شومان كريتيك اكزاكت. دونك كنتمناو انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه يعني l'exercice et la méthode pour déterminer le chemin critique. Donc tout d'abord ici on prend que la date plus tard moyen, donc pour déterminer bien sûr ou bien pour minimiser le temps de fabrication. Donc on a بالنسبه كنكونوا اننا سالينا l'exercice. Donc غتديروا pause l'exercice وغتاخذوا تعاودوا يعني la méthodologie de création ou bien de tracé بالنسبه le réseau perte et en plus donc pour déterminer le chemin critique etc. Donc dans la vidéo prochaine Inch'Allah on va voir un autre exercice. Donc c'est très simple pour déterminer يعني le chemin critique لانه هنا كيبان لنا يعني ما لقيناش طابلو كبير باش نديروها كبيره باش تفهموها اكثر. دونك في لا فيديو بروشين ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نديروا ان اكزرسيس يعني بالنسبه لو شومان كريتيك او بيان لو ريزو غيكون عندنا في شاد الطابلو كامل. وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.